انت ممكن تكون اكبر مني سنا، ولكن انت ما عندكش اساسيات الرجولة. واساسيات الرجولة حاجة بالفطرة، مش حاجة مكتسبة. واساسيات الرجولة عبارة عن مجموعة من الاساسيات. فمثلا انا لما بكون موجود باي مكان، مثلا شغال في مكان، او كنت مثلا موجود في سكن تبع الشغل اللي كنت ببقى فيه، لما كنت بسمع مثلا واحدة مثلا بتنده على اطفالها او على عيالها، فبكح لاني بحس انها خايفة، فبكح علشان اطمنها واقول لها ما تخافيش. آه اي واحدة من الجيران مثلا تبقى منورة لمبة كده، او من الازاز بتاع الشباك مثلا منورة لمبة، المعنى انها خايفة. معنى انها منورة لمبة انها خايفة، فبكح عشان اقول لها ما تخافيش، انا موجود، وعلشان اطمنها، وعلشان اخوف اي شخص من الذكور ممكن يكون بيفكر انه يؤذيها. مثال كمان، لما بخرج البلكونة اولع سيجارة او اشرب سيجارة، بايد لمبة البلكونة، بولع لمبة البلكونة. انا بولع لمبة البلكونة لان اللمبة ال ال الانثى كأنها لمبة، بولع لمبة البلكونة، معناها ان في واحدة بره، فانا بخرج اولع سيجارة علشان اطمئن عليها. مثال كمان، الراجل اللي اتقال عليه راجل هو اللي لما اي واحدة سواء بقى من اهل بيته، اي واحدة من اهل بيته او اي واحدة يعرفها او اي واحدة من من الجيران، انا علشان راجل لما تكون في واحدة انا بحترمها، فلما بتخرج مثلا تجيب حاجة من الشارع، المكان اللي انا موجود فيه لو انا الظروف ما ساعدتنيش او ما خدمتنيش اني اخرج وراها علشان اطمئن عليها، ابسط الاشياء بسيب باب المكان مفتوح طول ما هي بره في الشارع، ولما ترجع انا بقفل باب المكان علشان محدش، عشان مفيش اي شخص من الذكور يبص عليا وعليها. حاجة كده بتبقى في الدم. مثال كمان، اما اي واحدة انا اعرفها بتدخل المكان اللي انا موجود فيه، انا بغلق النور
انا بقوم باغلاق الاضاءة واغلاق النور، بقوم باغلاق الضوء علشان اقول لها ما تخافيش انا موجود في المكان، علشان اطمنها. يبقى معروف ان في المكان في راجل اللي هو انا. الامثلة اللي انا بقولها اساسيات رجولة. انا بتمنى يكون كلامي مفهوم، لان احنا بقينا في زمن من علامات الساعة. وبفتكر حاجات ايام لما كنت في مصر قبل ما اسافر هنا في الامارات، ولولا الظروف، ظروف خاصة واسباب ما، انا سافرت هنا الامارات. ما كنتش هسافر، ولكن نظرا لاسباب خاصة وظروف خاصة اسباب ما فانا سافرت الامارات. فمن يومين افتكرت حاجات كده ايام لما كنت في مصر. اسمع مثلا صوت واحدة بتصوت مثلا او بتستغيث. الناس بقينا في زمن الواحدة ممكن تتخطف وتغتصب وتتذبح والناس لا مبالاة. واللي بيزعلني ان بعض الناس بيزعلوا لما اتصرف الصح. يعني مثلا واحدة بتصوت وبتستغيث فانا بكح علشان اطمنها، اقول لها ما تخافيش او في ايه. آه عشان مثلا الحاجات اللي انا بقولها اساسيات رجولة. علشان مثلا لو هي مثلا بتتعرض لتحرش، بتتعرض لاذى، اني الحقها. الواحدة بتصوت وبتستغيث وبتستنجد بالناس ومفيش كلب بيكح في المنطقة، ولا بيسأل ايه اللي حاصل. مثلا واحدة ست مثلا بتستغيث بالناس، والموضوع بقى بيتكرر. مثلا واحدة ست بتستغيث، محدش سأل، محدش بيسأل فيها. احكي لكم بقى موقف حصل ايام لما كنت في مصر. كنا في شهر رمضان وخلاص، متبقي على موعد الافطار يمكن ساعة الا ربع. فواقفين تحت كوبري كده، اقصد يعني انا وبعض الناس انا معرفهمش. فاحنا واقفين تحت كوبري انا والناس اللي بحكي لكم عنهم. والمواصلات بقى الميكروباصات بقى طايرين، محدش خلاص كله بقى عايز يلحق الافطار. فبنوتة اغمى عليها في الشارع. فالهوا طبعا حرك البلوزة بتاعتها. فانا مريت الناحية التانية من الشارع، رحت ابص عليها عشان اطمئن عليها. عدلت لها البلوزة بتاعتها وغطيتها. لقيت راجل كبير في السن شعره ابيض بيجري بسرعة ناحيتي. انا قلت مثلا ممكن يكون خايف عليها مني. لقيته بيقول لي لا سيبها سيبها سيبها.
قلت له اسيبها ليه؟ قال لي لحسن ممكن يكون اي حد عامل فيها حاجة، او ممكن يكون عندها مرض وحش او حاجة، يتنقل لك المرض، او يكون اي حد عمل فيها حاجة و... وانت تروح في مصيبة. تخيلوا، هو بيجري بسرعة ناحيتي علشان يقول لي اني اسيبها. رديت عليه وقلت له انت لولا انك انت راجل كبير في السن، انت ما ينفعش يتقال عليك راجل اساسا، بس لولا انك انت كبير في السن انا كنت ضربتك. اللي انا عايز اقوله لكم من ال من ال من الموضوع اللي انا بحكيه لكم، او من الحاجات اللي انا بحكيها لكم، احنا بقينا في زمن انعدام النخوة. لكن انا اصريت اني اكون معاها. كان عندها غيبوبة سكر، وما اخدتش الجرعة. ووالدها ووالدتها شكروني، ووالدها عرض علي مبلغ من المال، ولكن انا رفضت الفلوس تماما. اولا ليس من المبادئ الخاصة بي اني اقبل اي فلوس ايا كان من الشخص. وثانيا علشان المولى عز وجل اراد ليا اني انا اخد ثواب. فما ينفعش ان انا اعمل واجب بالفلوس. اولا ليس من المبادئ الخاصة بي، وثانيا المولى عز وجل اراد ليا اني اخد ثواب.